ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. صراحة كنعتذر على التأخير اللي آه خلاني أني نتعطل واحد شوية. عندي ظروف عائلية ما كتخلينيش أنني نضبط معكم في الوقت، ولكن كنحاول أنني ندوز معكم الماكسيموم ديال لي كور باش تفهموا مزيان وتجيبوا دي بون نوت. المهم يعني انا كنتمنى لكم انكم في هذا رمضان هذا تستغلوه يعني في الحفظ مزيان، تبريباريو من الليل. تحاولوا تنظموا الوقت ديالكم، تفيقوا الصباح بكري، يعني ديروا المسائل اللي هي مهمه اللي خصكم ديروها. تنظموا الوقت ديالكم الجيد بالنسبه للحفظ، وفي نفس الوقت انكم توجدوا العباده يعني مزيان في رمضان باش تكونوا مرتاحين. قبل ما نبدا، تابوناو في القناه باش يوصلكم دائما جديد ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم باش كتعمل فائده، واللي عنده شي تعليق ولا شي تساؤل يمكن ليه يطرحوا ليا في لي كومونتير. اوكي، دونك حنايا كنا هضرنا على الغوفرنانس، وقلنا شنو علاش الغوفرنانس مهم في البي ايكونوميك ماروكان، وفسرناه. دابا عندنا الكابيتال هيومان، وتا هو اللي كنا ديجا شرحناه وفسرناه. غندوز لكم التتمه ديال la définition du capital humain. Donc, on a un système d'éducation, faible qualité de l'enseignement et son rendement interne et externe en raison de son indication avec son environnement socio-économique, sanitaire. La santé des Marocains demeure marquée par une mortalité infantile et maternelle, constitue un réel problème de santé publique. Pauvreté, le taux de pauvreté au Maroc est réduit grâce à l'emploi et le développement. Et le niveau du développement humain de notre pays est incapable de réaliser une croissance économique forte et durable. Donc, il existe une intensification des efforts de tous les acteurs pour combler les écarts persistants qui séparent les Maroc à d'autres pays de même niveau de développement. هنا كيشرح بان باش كتكون مورد ان كابيتال هيومان، مورد بشري مهم، يعني راس مال بشري باش يكون اللي غادي ينمي هذا الاقتصاد ديال البلاد هو السيستم ديديوكاسيون و التعليم والصحه والفقر. يعني هاد الاشياء الثلاث هي اللي كتساهم في تدهور الاقتصاد. وهاد الاشياء اللي يعني ثلاثه ديال العوامل اللي ذكرتهم، التعليم والصحه والفقر، الى تحلوا المشاكل ديالهم ما كيبقاش هذا المشكل ديال اللي كتعاني منه لا كرواسونس ايكونوميك. دونك باش كنحيدوا داك الخصاص وداك النقص، ليدوكاسيون كاين عندها واحد الخصاص، واحد الفيبل، واحد الضعف ديال التدريب، واحد الضعف ديال المحيط ديال التعليم ماشي هو هذاك، كتلقاه في المحيط الخارجي ولا الداخلي. كتلقاه عاود بالنسبه للصحه ما كاينش هناك تغطيه صحيه، ما كاينش يعني اهتمام داك الجانب الصحي. يعني بالنسبه للقطاع العام. وبالنسبه للفقر انه كاين خصاص بالنسبه لفرص الشغل ما كاينينش، وبالنسبه للتطور ولا التنميه. دونك هادو هما يعني الاشياء اللي خصهم ضروري يعني الدوله انها كتلقى ليها حل، كتقلب على حلول باش يتنمى الاقتصاد ديال البيي. كرواسونس ايكونوميك خصها تكون فورت و ديورابل، هي انك تحل هاد المشاكل اللي هي كيعانيو من الناس، وباش كتمشي في واحد التطور، في واحد التنميه. اوكي، هنايا ساليت هاد الشابيتر الاول. دابا غنزيد نكمل لكم الشابيتر الثاني اللي غنبداوه اليوم. الشابيتر الثاني كيهضر على لو رول دي بي ام او dans le développement de l'économie. Ok, le financement de la PME. Définition.
de la PME par la charte et il considère 3 critères: propriété du capital, administration, propriété actionnaire, la taille. Donc هنايا باش كنعرفوا في هاد لا بي ام او كنعرفوا هناك 3 ديال العوامل اللي كيساهموا: راس المال كابيتال، ادمنستراسيون الاداره اللي كيكونوا معاها بارطاجين معاهم لي زاكسيونير، و لا تاي. هي لا تاي هذيك لا فورم ديال هذيك لونتربريز. اوكي هنايا par la NPME selon le chiffre d'affaires. كنشوفوا حتى le chiffre d'affaires très petite entreprise, moyenne entreprise، وهنا la grande entreprise غنكتبها لكم la grande entreprise. دونك هنايا كاينين درت لكم هاد الطابلو ديال moins de 3 millions de dirhams, entre 3 et 10 millions de dirhams, entre 10 et 175 millions de dirhams. اوكي غنشوفوا التتمه ديال الكور شنو كيهضر لينا هنايا. كيهضروا لينا على بي لا بي ام او دون لاندستري مانيفاكتوري. اوكي شنو كيهضر هنايا بالضبط؟ على selon le chiffre d'affaires hors taxe اللي ما فيهش لا taxe. Le grande entreprise PME, très petite entreprise. كاينين 3. اشنا هو كل واحد شنو هو الدور ديالو؟ ندير لكم سهم هنا باش تزيدوا تكتبوا، يعني ضروري هادشي اللي عطيتكم حاولوا انكم تكتبوا هذا التلخيص وتراجعوه وتستافدوا منه. اوكي عندنا بالنسبه لو غروند انتربريز supérieur à 175 millions de dirhams، وبالنسبه le PME inférieur de 10 000 dirhams montant global des créances détenues de crédit est supérieur à 2 millions de dirhams. Donc هنايا كيهضر لينا على الكريدي اللي كتاخذ هاد البي ام او بالنسبه للشيفر دافير اللي كيكون، وبالنسبه لتري بيتيت انتربريز inférieur à 10 millions de dirhams le montant global des créances détenues est inférieur à 2 millions de dirhams. اوكي دونك كل انتربريز او اشنو يعني المونطون اللي كتكون يعني exactement inférieur ou supérieur. ok 2 défi des PME marocains. نشوفوا هذا المفهوم هذا. Malgré leur dominance en nombre dans le tissu économique marocain, la contribution des PME marocains à la croissance réelle du pays mesure en deçà des pays industriels cette faiblesse à cause de facteurs externes et facteurs intrinsèques. هنا غنشوفوا هذا الفاكتور اكسترن والفاكتور انترينسيك. اوكي وغنشوفوا البروبليم دو فينانسمون. فاكتور اكسترن شنو كيقول لنا؟ على لودور ادمنستراتيف، لا فيسكاليتي ديزافونتاجوس. بالنسبه لهذا الفاكتور اكسترن العوامل اللي هي ما كتساهمش انها كتعاون هاد لا بي ام او ماروكان ديال هاد التحديات اللي كتواجهها لا بي ام او ماروكان PME marocain désolé كتواجه اللودور ادمنستراتيف صعوبه اداريه، وكتلقى لا فيسكاليتي ديزافونتاج، يعني ان هذوك الضرائب اللي كتاخذهم فيسكالمون ما كي سو سون با افونتاج اللي كيعاونوها انها تزيد في لا برودكسيون. اوكي بالنسبه للفاكتور انترينسيك fragilité de structure, sous-capitalisation, manque de moyens techniques et financiers, manque d'encadrement du capital humain, sous-performance. Donc هاد الفاكتور intrinsèque كتلقى structure ما كايناش، une fragilité يعني mauvaise structure، sous-capitalisation ما كاينش الكابيتال اللي هو اللي كيكون ماكسيميزي، يعني هو اللي عالي، لانه ضروري خصو يكون واحد الكابيتال اللي غيكون كيساهم هاد لونتربريز بانها كتمشي مزيان في لا برودكسيون ديالها. مونك دو مويان تكنيك اي فينانسيير، هاد المويان تكنيك كيكونوا تقريبا مويان تكنيك ماشين دي برودوي كيكونوا يعني بزاف ديال الحاجات اللي هما كيعاونوا ديك لونتربريز باش انها تمشي بعيد فينانسيرمون، لي كريدي بانكير اكسيتيرا. اوكي manque d'encadrement du capital humain
sous performance. هذا المانك d'encadrement du capital humain هو les œuvres les employés انهم ما كاينش اللي كيفورميهم، ما كاينش اللي كيعاونهم باش كيزيدوا في ديك لا برودكسيون ديال لونتربريز. اوكي. هنايا يعني حاولوا ما امكن انكم تكتبوا هاد الدرس مزيان، تكتبوا الكور مزيان باش كتشدوا داكشي اللي انا كتبت واللي حطيته لكم. اوكي. هنايا ساليت من هاد التتمه الاولى، غادي ندوز لكم 3 profil des PME marocains. اوكي. اشنو كيقول لنا هاد PME marocain؟ Le tissu économique marocain est constitué de petites entreprises et qui souffrent d'une fragilité de structure de l'actif à cause de sa nature elle-même, et elle se caractérise par deux faiblesse des actifs immobilisés ou faiblesse des actifs incorporels. Faiblesse des actifs immobilisés dans domaine dominance de l'actif circulant, manque de réinvestissement. Faiblesse des actifs incorporels, niveau excessif de stock. Léo Cartinachno immobilise les liquidités, augmente les besoins de financement. NB. Nota bene, le niveau élevé de structure économique, le niveau élevé de stock pourrait être à l'origine d'une mauvaise gestion de la part de l'entreprise. Qualité et coût de logistique, concurrence sur le marché, commander de grandes quantités pour bénéficier. Donc هنايا كاين بالنسبة هاد البروفيل ديال هاد PME كاين une faiblesse des actifs immobilisés ou faiblesse des actifs incorporels. Ok. Manque de réinvestissement. ما كاينش داك الريانفستيسمون un nouvel réinvestissement باش كدير une nouvelle entreprise باش كتساهم في داك التنمية انك تجيب دي زوطخ employés باش كدير يعني واحد الحركية في داك الانفستيسمون. يعني اون فوا درتي اون برودكسيون كتقدر تمشي فيها بعيد انك دير اون اوتر برودكسيون ديال اون اوتر انتربريز، يعني كتقدر تحل شركه اخرى. وهاد كيتلقى يعني واحد نيفو اكتسيف ديال ستوك كاين وكتلقى ايموبيليز ديال لي ليكيديتي اوغمونط ديال لي بيزوان دو فينانسمون اللي هما كيتزادوا كل ما كانت يعني احتياجات اكثر، كل ما دوك لي بيزوان دو فينانسمون كيتحتاجوا اكثر. دونك كتلقى mauvaise gestion de la part de l'entreprise, qualité de coût de logistique كتكون على حساب ديك لا برودكسيون، وكتلقى une concurrence sur le marché. اوكي. بالنسبه للفينانسمون دو PME اشنو كنلقاو سيدنا une palette de produits variés. كنلقاو فيها كنقسم على 4. crédit bancaire. Les PME et TPE préfèrent les voies de financement bancaire car elles ne peuvent pas recourir au marché des capitaux aussi facilement que les grandes entreprises, mais elles trouvent des difficultés à cause de la fragilité même des PME et du déséquilibre du coût-risque rentabilité. Donc بالنسبه للكريدي بانكير راكم عارفين يعني انك تلقى اون ديفيكولتي و اون فراجيليتي في دوك لي كوب دو ريسك وديال لا رونتابيليتي ديال لونتربريز، ما كتلقاش ان اكيليبر ان ديزيكيليبر. مارشي فينانسيير. لو فينانسمون دي PME marocains via les marchés financiers capitaux et dette est très marginal en raison de l'étroitesse et des conditions exigées par ces marchés. Les PME ne peuvent pas pénétrer au marché boursier comparé aux PME marocains. Donc le financement de la production marocaine économique اشنو كتقول؟ les marchés ديال الفينانس ديال رؤوس الاموال وهاد الديون هادي
كتكون على حساب آه، هذاك المارشي ديال الطرافاي اللي كتشوفوا شنو كاين فيه، اشنا هي الاحتياجات ديالو، شنو هي المتطلبات ديالو. كتلقى بزاف ديال الشروط اللي خصها تكون حتميه اكزيجي اللي خصها تكون كاينه في داك لو مارشي باش كيتم هذاك الفينانسمون ديال داك المارشي. اوكي، هنايا هذا هو المفهوم ديال المارشي فينانسيير. دونك المارشي فينانسيير مهم جدا بالنسبه للبيي، حيت هو اللي كيفينانسي وكيشوف لنا لي بروبليم اللي كتقدر هاد لونتربريز تواجهها. اوكي، سالينا من هاد لا دوزيام بارتي، نشوفوا لا dernière partie اللي هي mesures potentielles à entretenir. A. L'accès au marché boursier. Dans un contexte de manque de liquidité, de grande compétition, يعني كتكون واحد la compétitivité pour les crédits bancaires et le nombre réduit des ventures capitalistes et leurs exigences, le marché boursier se présente comme une solution idéale pour le financement, mais ce marché exige certaines règles comptables que les PME ne peuvent pas se financer via ce marché. La solution, la création d'un marché libre qui pourrait prévoir la possibilité de mettre en place un régime de proximité à l'appréhension du risque. On réserve les négociations aux investisseurs qualifiés. Donc au Maroc, deux hypothèses pourraient réaliser. L'hypothèse الأولى هي compertinent boursier. compertinent كتنقسم compertinent boursier كتنقسم لدو: compertinent officiel, compertinent libre. وبالنسبة nouveau marché distinct, la réglementation de la création de l'organisation et du fonctionnel de ce nouveau marché. Donc هاد l'accès au Maroc boursier اشنو كيطلب؟ هو يعني كيمشي بدي كونديسيون حتى هو، ولكن يعني اغلبيه لي زونتربريز كيبيعوا لي زاكسيون. مثلا ملي كتكون اون انتربريز صافي قربت انها دير لا شيزي، كتقرب انها يعني كتبيع دوك لي زاكسيون ديالها، ولا دي زاكسيونير كيبيعوا لي زاكسيون ديالهم في داك المارشي بورسي. دونك وكيمشيو على حساب شنو، واش على حساب الاسهم طلعات هبطات على حساب، و عطاونا اون سوليوشن ديال هاد المارشي ليبر، مارشي حر اللي هو السوق الحره اللي كيقولوا عليها بانها كتكون فيها اون بوسيبيليتي دو ميتر اون بلاص ان ريجيم دو بروكسيميتي. اوكي، اللي كتشوف فيها الريسك، هي كاين فيها واحد الريسك انك كتقدر تربح كتقدر تخسر. اوكي، هاد لونتربريز هادي. اوكي، وكعندنا لو كومبورتينون لي بورسي اللي قلت لكم كيتقاسم كومبورتينون اوفيسيال كومبورتينون ليبر على حساب، و نوفو مارشي اللي هو كيمشي par la création de l'organisation ديال la fonctionnelle du nouveau marché. Ok, les mesures potentielles de l'ANPME malgré les programmes d'appui IMTIAZ et Moussanada, les PME marocaines ne semblent pas tirer profit des propriétés des opportunités effectuées par les prestations de la NPME. C'est pourquoi plusieurs modifications sont prévues. Donc أنا ما شرحش لكم الامتياز والمساندة هما التسمية ديالو. قالوا لنا capital risque هو l'activité du capital risque au Maroc est très marginale à cause de la rigidité des critères d'éligibilité des sociétés de capital risque et la structure financière déséquilibre des PME et insuffisance de leur encadrement financier et technique et la manque de transparence, tout ça limite l'accès de PME à ce type de financement. Donc, هذا le type de financement ديال capital risque هو
كتلقى فيه ان ديزيكيليبر و يعني كتلقى فيه ايضا لونكادغومون ديال الفينانسمون والتكنيك، كتلقى واحد الخصاص كبير. اوكي، هذا هو المفهوم. لابوي فينانسي انديريكت او بي ام او، قالوا لينا لي فون اي ميكانيزم دو غارانتي. كاينين لي غارانتي كتنقسم لدو: لو فون دو غارانتي، كاينه لا كيس سنترال دو غارانتي ومعروفه، وكاينه لا غارانتي لا بنك اللي معروفه، كيس سنترال دو غارانتي راه هي لا بنك سنترال. و لي غارانتي دو فينانسمون، لي فون دو غارانتي فوغان الاسماء ديالهم، لي فون دو ديبولوشن اندستريال فوديب. اوكي، عندنا لي ميزور دو لابوي سولون لا بي ام او مقسمه لخمسه: امتياز aide les PME à renforcer leur actif corporel et incorporel 20% du montant total de l'investissement. Donc هاد الامتياز كتاخد 20% ديال المونطو توتال ديال الانفستيسمون اللي دارت هاد البي ام او. اوكي، حيت هي كتعتبر انها كتعطي في الانفستيسمون مساندة، accompagne les entreprises dans leur démarche et modernisation et l'amélioration de leur compétitivité 60% du coût total de prestation. يعني هاد المساندة هادي واحد الجمعية اللي ديال لي زونتربريز كتعاون واحد التطوير واحد التنمية ديال لا كومبيتيتيفيتي المنافسة، وكتاخد يعني 60% ديال كو توتال دو لا بريستاسيون، يعني اللي هي كتساهم فيها. مقاولاتي غارونتي هذه معروفه، مقاولاتي غارونتي دي بريت دو لا كرياسيون دو لا جون انتربريز ديال الشباب. فوبيب غارونتي دي كريدي دانفستيسمون، كتساهم في لي زانفستيسمون ديال لونتربريز. انتيك هو ديفلوب لا غارونتي، ديفلوبي هاد لا غارونتي هادي، يعني هاد لا غارونتي اللي كتعطى كل مره كتشوف كيفاش تقدر ديفلوبي دي شوز و دي يعني كيفاش نشرح لكم، تحيد شي حاجات اللي هما قدامين، دير دي نوفيل غارونتي، تعطي امتيازات ديال شي حاجات اللي هما مهمين في لونتربريز، يعني كدير واحد التسهيلات واحد الامتيازات. اوكي، هنا نكون سالينا فهمناكم هادشي اللي هو مهم. دونك قلنا لكم بان لي ميزور بوتونسييل دو لا ام بي شنو كيقولوا. هاد الدور ديال هاد لي غارونتي، لي بروغرام ديال هاد لي غارونتي اللي عطيتكم انا، شنو هو الدور ديالهم بالنسبه لهاد البي ام او، شنو هو اللي كتقدر تعاون بهم. لا ريفيزيون دي كونديسيون d'éligibilité, une dérogation pourrait être prévue pour les entreprises qui n'ont pas respecté les conditions afin d'obtenir les quitus permettant de postuler pour les programmes d'appui. La réduction des délais de traitement de dossiers, le délai d'attente des dossiers est de 150 jours. Donc la solution est d'avoir accès à la situation de l'entreprise au lieu d'attendre. L'augmentation des enveloppes, possibilité d'augmenter les montants des aides ou en les réindexe sur les chiffres d'affaires des PME candidats. Ok, c'est le progrès de la loi sur les délais. Donc انا باش غنزيد نقرب عليكم هنا نفهمكم هادو الشروط اللي كتبغي هاد الجمعيات اللي انا عطيتكم، هاد يعني نقولوا دي زورغانيزاسيون ولا دي يعني زونتربريز اللي هما كيانفيستيو لي زونتربريز الاخرين. اوكي، اللي كيعطيو دي غارونتي، هما الشروط ديالهم اللي كيقبلوها باش يعطيو هذوك لي غارونتي. اوكي، بالنسبه لي بروغري دو لا لoi sur les délais de paiement, certains clients des TPE et des IME augmentent leur délai de règlement. Ça consiste
l'une des principales causes de défaillance des entreprises. Alors, le projet de loi est de fixer le délai de paiement à une durée définie lorsque le délai pour régler les sommes dure n'est pas convenu entre les parties. Un système de pénalité de retard pour compenser les intérêts bancaires support par les fournisseurs. De changer les commissaires au compte de vérifier le respect de cette réglementation. Donc هنايا هاد progrès ديال la loi délai de paiement هو مهم بالنسبة هاد يعني لي بنك دو كريدي كتطلب من هاد لي زونتربريز كدير معاهم دي ديلي دو بايمون اون فوا تعطل على داك البايمون ديال هاد لونتربريز هذا كتخلص دي بيناليتي دو روتار. اوكي و الا ما خلصتش في الوقت كتزاد عليها لي كريدي ولي زانتيغي. اوكي دونك هاد البروغرام اللي داروه هاد اللوا اللي دات هي كتخليهم انهم يضمنوا هذاك الكريدي اللي تعطى انهم يضمنوا لي زانتيغي ديالو ويتخلص في الدات ديال الشيونس ديالو. وبالنسبه الى كان شي تاخير هذيك لونتربريز كتخلص اون بيناليتي دو روتار. وحاجه اخرى بالنسبه لي كوميسير او كونت ضروري انهم كيتشونجاو كل مره باش كيتم اون فيريفيكاسيون ديال هاد البيمون كيفاش كيكون وكيفاش خصها تكون اون فيريفيكاسيون يعني كل مره باش كتكون امور حتميه وكتكون امور يعني بالنسبه يعني دوك القوانين اللي كيحطوها ودوك الاداره يعني الماليه دوك اللي كتكون يعني كتكون حاسمه وصارمه في هاد الامور هادي باش كتقدر انها تعطي لي زوطخ انفستيسمون لي زوطخ انتربريز. اوكي هنايا كنكونوا سالينا هاد الكور هذا ديال لونغ اي تيرمينولوجي. سالينا الشابيتر الاولاني وسالينا الشابيتر الثاني يعني شرحت معكم توت لي موديول اللي هما يلا ديتهم معكم. حاولوا انكم تكتبوا هادشي اللي عطيتكم راه هو جد مهم وغادي تستافدوا منه اكثر. كنتمنى انني نكون وصلت لكم الدرس جيد وفهمتوه. ان شاء الله باقي لي غنزيد معكم كيو سي ال ولي زيكزارسيس اللي كيتحطوا. تابوناو في القناه باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. باقي غادي نزيد معكم لي زوطخ موديل. انا غنحاول ندير معكم لو ماكسيموم ديال لي فور وديال الجهد مي حاولوا نتوما ديروا معايا الماكسيموم ان شاء الله. تابوناو وبارطاجيو مع اصحابكم باش يوصلكم دائما الجديد. وشكرا والى اللقاء في فيديو اخر.